جانا كمان تليفون، في واحد ماسك حي بكشاطه، بدنا نروح نشوف شو هي، وخايف داعس عليها بكشاطه. عدل العصاية الصعبة. افلت افلت مخلوية افلت. بسرعة يا ابني، قدام يا. شلك يا ضربها. طلعت على سنة. شو هي هاي ولك يا؟ مش سامة. مش سامة. امان الله. وخايفة. هاي بتاكل هاي السماك. شو بتاكل؟ هاي السماك. جدعية؟ طلعت السيارة عليها. كم من دمها. هو يجي واحد يخط فيك وراك الولد، يجي واحد روح خط على الجنب. لا لا يا زلمة، واحد ثاني. فيش عندك كمينة مصطفى؟ كلم ابوك بشوفك. شو تسوي فيها؟ حطها عادي عادي، بس ما تقول. فيش فيها سم؟ طب له تاكسي. هواي تاكسي شدة هذا خلص. خلص خليك. بعد بجبنا الحية بدنا نجرب نكتبها ونظبطها، يا بتعيش يا بتموت. وتعضها. استنى. وين؟ مفتوحة الدربتلة وخيط الدربتلة على بعض. سمعت ريحة التوت جوا عشان هذا الشيء. كله حجار. بس لسانها احتمال في لسان مكسرة. ليش وقفت؟ صعب. هاي نحطها بالحوض نشوف هنا لبكرة يا بتعيش يا بتموت. ولا العينة.